بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نشرح كيفية فتح قناة من اليوتيوب يعني من الألف إلى الياء. أول ما نفتح الجوجل كروم نكتب يوتيوب، هذا نكتب يوتيوب هون، يعطينا المحرك البحث، يفتح لنا هذا النافذة. أول واحد يوتيوب، خليه يفتح لنا النافذة. بعد ما فتح لنا النافذة، هذا نافذة اليوتيوب، هذا ثلاث نقاط هون، تختار أول ثلاث نقاط، الإعدادات. الإعدادات نضغط عليه ضغطة واحدة، يفتح لنا هذا النافذة. احنا نكتب الايميل، نفتح قناة جديدة. خلينا نفتح الايميل. هذا فتحنا الايميل. التالي، التالي يعطينا الموبايل، الموبايل يفتح لنا. انا عامل دخول بخطوتين. هذا يفتح لنا النافذة اليوتيوب، لأن أنا عامل على رقم التليفون بخطوتين الدخول، مشان على إيميلك الرقم. هذا هو فتح لنا النافذة في أول ما فتح يفتح لنا هذا النافذة. هذا كان أنا عندي قديما حساب باسم رضا محمد، تعديل الملف الشخصي. هذا احنا يعني اللي بدنا نعملها هو إنشاء قناة جديدة. هون إنشاء قناة جديدة، إنشاء قناة جديدة. اسم، ما بدنا اسم. الإنشاء، نكتب الإنشاء، خلي نكتب، خلي اسم مثلا معلومات. ننتظر شوية. بهذا الشكل فتح لنا القناة، يعني ما يحتاج وقت كثير. هذا عندك استوديو اليوتيوب، تقدر تدخل هون أو تقدر تدخل من الصورة المصغرة هون استوديو اليوتيوب، نفس الشيء. ندخل على القناة. شوي الخط ضعيف، معليش يعني ما تواخذونا على هذا، بس مشان الشرح يطلع يعني كويس وبسرعة. هذا عندنا مزيد من المعلومات، هذا يعني شيء مثلا مثل الترحيب أو شغلات هيك، يعني بنضغط على مزيد من المعلومات أو نبعده. ما بدنا المزيد من المعلومات، نبعد هذا بس ضغطة واحدة على الشاشة هي تبعد الإعلانات. هذا من فتحنا القناة جديدة. الإحصائيات الفيديو، يعني ما في أي فيديو، ما في أي شيء بالقناة. القناة يعني فاضي من كل شيء. مثلا بدك تحمل الفيديوهات، بدك تحمل أي شيء، تفتح النافذة من هون وتفتح هذا الأيقونة تحميل الفيديوهات، أو عندك أي فيديو أي شيء. وعندك هذه الإحصاءات مثلا فيديوهات، وننزل تحت التحقيق الربح، تحقيق ليس مؤهلا. فقط أنت يعني تعمل ضغط واحد على تعديل المواقع من هون. يعني بدك إذا بدك بأنه كل شيء هو مظبوط، يعني ما يحتاج أي تغيير من الإعدادات. هذا كمان يعني إعدادات الموقع، يعني كل شيء، يعني أنت لا تعمل أي شيء، فقط اعمل إغلاق. بأنه أنت بهذا الشكل عندك قناة جديدة وبدون أي شيء، بدون أي شيء، يعني بس تحتاج رفع الفيديوهات وخلاص، يعني ما بدها أي شيء. إذا بدك بنفس الإيميل تقدر تعمل. قناتين بنفس الإيميل، ولكن يكون المحتوى كله تابع لك، يعني فيديوهات أنت تعملها، يعني لا يكون فيديوهات من مكان آخر تجيبها. هذا بيوفر على قناتك الأولى إذا بنفس الإيميل. ولكن إذا كل واحد بإيميل واحد لازم تفتح أدسنس بكل واحد على حسابه. هذا هي شرحنا اليوم، فتح قناة يوتيوب بأسرع طريقة وما يحتاج أي شيء. ولا تنسونا باللايك والاشتراك إذا أمكن. شكرا لكم المتابعة، وأشوفكم في الفيديوهات القادمة بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.